السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وحاولوا تشاركوا هذا الفيديو هذا، لأن الدال على الخير كفاعله. هذه الوصفة هذه أقسم بالله العلي العظيم تقريبا هذه سنتين وأنا كنستعملها في البيت، وحتى الأطفال هما راه مزيانة لهم. راكم عارفين حنايا في فصل الشتاء وكنتعرضوا للبرد، والوليدات ديالنا مع المدرسة وراكم عارفين كيكونوا هازين الشكاير محملين بهم والثقل كيجيو عرقانين وكيتقاسوا بالبرد. وهاد الوصفة راه مزيانة للسعال، حيت الوليدات كيبقاو يكحبوا في الليل. غادي نشدو مثلا هنا عشقة ديال السنيدة، شي نص كاس ديال الماء، والثومة حاولوا تحكوها. انا راه حيت وليت محترف صافي كما درت لها كتجي، واخا تكون دايره كطيب وكنمعسها بالعشقه، ولكن من الاحسن حكوها راه باش ما تحرقش ليكم. وبغيت ديروا مثلا 2 فصوص ديال الثوم، ديروا معاهم 2 عواشق ديال السنيده، وتقريبا شي كاس ديال الماء، وتخلوها تطبخ مزيان وتراقبوا باش ما تحرقش لكم. ولا شويه نشفات شويه من الماء زيدوا شويه الماء، وراه هي كتعسل وكتجي واحد السيرو اللي هو رائع. وما تنسوش مشاركة هذا الفيديو، وشكرا لكم، وراه رائعة جدا. الله القسم غتستعملوها ان شاء الله وغترحموا لي الوالدين ديالي. وهذه هي النتيجة الأخيرة ديال الوصفة، وكنتمنى تنال الإعجاب ديالكم. وما تنسوش تشاركوا هذا الفيديو هذا، لأن الدال على الخير كفاعله. والله يجازيكم بخير وشكرا لكم.